يعني تشوفون هذا والله ما اعرفه، شلب لي. اريد اتمشي ما اقدر. زين وخر وخر. زين الحال شلون؟ الحال شلون يا اقول لك؟ انا هيك بخربط، انا ما شايفه. قاعد نص الشارع وقدام السيارة وما يريد يتوخر. زين اوكي خلي بس انت ايش رايك؟ اقول لها اريد ايش تقول ايش رايك؟ يا ادري ايش رايك من عندي؟ عجبتيني. شنو؟ عجبتيني. عجبتيني شنو؟ عجبتيني. اي بس ما يصير هيك. شلون؟ ما يصير. انا عندي قانون بحياتي كل شيء يصير. انت عندك قانون بحياتك كل شيء يصير. انا رئيس جمهورية نفسي. زين تعرفني انا منو؟ لا. ولا عشان ما تكوني بنت العبادة يعني. صدق؟ والله. اي بس ما حلو هذا التصرف. على عيني وعلى راسي، انا اسف واعتذر. زين هسه شو تريد؟ انا بالجوال. اقول له ثور، اقول له جيب لي اياه، بابا اريد ايش فيك؟ بس انت مين؟ انا ما اعرفك. داش بنجلاديش اني. عمي ترى عراق ومحمد زين بن بغداد. وانا مربي روحي. ومحمد لا عنده لا ام ولا اب. لا انت بس خطير. متربى احسن تربيه. والله على راسي. يسلم راسك، فديت الراس خرب راس. يمي يمي. شوف. يلا خليني اروح هسه. والله حخليك تروحين. اي حباب. وداعتك حخليك تروحين. زين. بس التصوير وين حتودي بالله؟ انا زعلت ايش والله. والله؟ والنبي. ازعل وياك. لا يلا. ها؟ اي ما نزل. ازعل وياك والله. اي والله ما نزل. والله ازعل وياك. ما نزل. ها؟ ما نزل بشكل ولا الزحمة. نزلتي. لا ما نزل. ليش اسمك على الفيس؟ انا مذيعة نورة. ها؟ مذيعة نورة. مذيعة نورة؟ مو كأنك لسه طبعا على الفيس. وراح انزل ترى. ها؟ انزله. ازعل وياك. اي والله انزله. ولو ما اعرفش بس ازعل وياك. اي عادي ازعل بس راح انزله. والله؟ والله. لما تخاف من لا تجر التليفون افلت؟ لا لا لا. قاعد ترد على اللي ورا. 1 2 3. انا تنزل ازعل وياك. يعني هسه شلون؟ اعوفك واروح انا تو. اي خوش. ها؟ اي. اسال مين وقفي؟ عندنا مرتع حتى الخطر ظل هنا وقفي. يلا. بالانجليزي؟ بالانجليزي. والله عرفت الانجليزي، رديني. يعني ما اعرفك شلون تعطيني اعطيك الفيس. هسه قبل حدش طلب ومحمد ما دش طلب وروح ابوي زين وروح امي وقبره لابوي.